يا اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم غادي ندير واحد الغدا، تعالوا تعالوا شوفوا شنو غادي ندير. المهم هادشي كامل باقي مشتتة باش ما نمشي نقيت كلشي وهذا ما تبعوني وتشوفوا شنو غادي ندير بيها. وعندي هنا السردينه راه باقي ما غسلتوش، دابا دابا عاد غنغسلو. غنوري لكم هاد اللعيبة هادي الا ما بغيتيش لابابو ديالك يتسد، هاد الشاشيه هادي فرشيها وديري الحوت وغسليه. يا اختي يا اختي ركزي ليا مع هاد العوينات هادو، شوفي عينيهم شحال مزيونين على من زيناتهم. غسلتهم قشرت ليهم غير ديك القشور اللي الفوق، غادي ندير لهم الملحة. هوك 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 تعذبي راسك كاع، تمشي نتسيون تقشريهم وتحيدي لهم العظام. وهذا هو هذا، شتيه اختي هاك، وراني خليتهم مسيرناتهم. هاهي شتيهم شتيهم شتيهم، حيدت لهم حتى حاجة. وعندي هنا يا اختي التوابل، وغادي ندير لهم الزيت بلديه هنا. ها هي يا اختي هاد العام راه الزيت بلديه رخيصة، تمتعوا بها في الطياب. وغادي ندير ليها خلوات جلوات مزيان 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 مزيان. غادي نجيبوها لهنا، تبعيني. ها هي هادي غادي ندير فيها طوماطيم بوحدها، وغادي نخليها تطبخ. انا درت ليها الثومه بهذا الشكل هذا. هذه كاينه واحدة من الوريدات ديالي ما كتبغيش الثومه، كتقول لي ماما خضرتيه بالثومه. وانتوما ديروها كيف بغيتو، ديروها بقشورها، ديروها مقوره، ديروها. انا درتها هكا. الفيلم كامل طلع على هادو. استنى مني طيب وتشي بيهم، واش تقدر تاكلهم هكا يجريو؟ يا سلام. من بعد كتهزيهم كتكركبيهم في الطحين وحطيهم هنا. مسكن هذيك العوينات الكحل كيخرجوا ولاو بحال بين. ها هي طبت نشفت، بقات غير ديك الزويته. كاين اللي ما يقدرش يطيب الحوت بمسيرناتو، عرفتي ملي كطيبوا المذاق ديالو بمسيرناتو. بسم الله. كيدير فيها واحد اللذة ما نقول لكمش. ذوقوها، كلوا ذوقوا la sauce باش تعطيوني. Oui كي جاتكم؟ لا هضروا باش نسمع. Voilà. قالت.